بدنا نعمل مفاجأة. بس هيك اطواق انا ما بحبه. هاد مثلا، هاد هيك معجق، ما بحب هيك شيء. والله زعلت عليك، عم تدور بين محلات السوريين وعلى الروائح الطيبة وصافي ما بيقدر ياكل. مرحبا اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. رجعنا لكم فيديو جديد، والفيديو اليوم كمان انا وصافو. هيك صافو؟ اليوم لوين رايحين؟ عند دكتور اسنان. اليوم رايحين لعند دكتور اسنان لنشوف درس صافو. اخذنا موعد، ايه رح يشوف لنا درسه كيف رح يزبطوا شيء. المهم خليكم معنا لاخر الفيديو، ما تنسوا like والاشتراك بالقناه وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد مننا. وصافو هرب لانه بيخجل، لهيك راح لهنيك. يلا خليكم معنا لبين ما نوصل. ايوه وصلنا خلاص. صافو شاف واحد رفيقه، مو رفيقه، بيجي لعنده على المحل، ايه بده يسافر، بده يسافر على سوريا، جاي يسلم حاله. إيه فصافو كتير زعل، يا حرام. لا تزعل لا تزعل، هيك نصبه. طالما هو رايد يعني انه بده يسافر، ايش تقول انت؟ الله معه والله ييسر له وييسر للجميع يا رب. ونحن هلا وصلنا لنطلع لفوق الطابق الرابع ولا الخامس؟ ها؟ ما؟ ساعة كم ماما؟ أنا شوف قد الساعة، الساعة خمسة إلا تلت. موعدنا 4:30. 4:30. ام شو ما ذاكرنا. ايه عادي، الدكتور ما بيحكي شيء. كم دقيقة عادي يعني، معلش. ايه والله. يلا تفضل. نشوف رقم 48. مو هون، مو هون. هذا 40. ولي عليك، روح روح، بدي ارتاح فيك. ما تعال تعال تعال، بده يطلعني على الدرج. انا بقدر. تعال افرجيكم هيك من فوق. يا سلام يا سلام. هلا عند الدكتور بشغل لكم فيديو. عم بشم اللوحات. هذا هو. ايه هو 49. صار لنا ساعة عم نتخانق على التليفون، ومعه التليفون وما عم بيطالعه. طلع وين حاطط النظارة؟ دير دير شيء. طلعوا على النظارة، هاي موضة جديدة ما هيك؟ طالع موبايله بيتفرج عليها. صار له ساعة عم ياخذ موبايل. قد إيه صرنا قاعدين؟ ثلاث أرباع ساعة صرنا قاعدين. الله الله، هاي موضة جديدة يعني، من هلا ورايح بتحطوا نظارات هيك مثل صافو. هلا خلصنا وطلعنا. نيلاي نيلاي بتخاف كتير، خذ امسك الكيس. نيلاي بتجن بتجن من الدكتور. اي والله جننتنا. ايه فهلا صافو سحب له عصب، والمرة الجاية اعطانا موعد. اخذنا 3 مواعيد، 11/9، ايه 11/9 يوم الاثنين الساعة 5. انا وصافو وابو صافو. اخذنا 3 مواعيد، بدنا نجي نظبط. نحن عنا عادة يعني انه بس شوي يتأثر السن، يعني انه فورا بنلحق، ما بنتركه. يعني في عالم يعني بيأهملوا، بس نحن عنا ابو صافو الصراحة، يعني انا كمان مهملة شوي، بس ابو صافو ابدا فورا بيلحق لنا على دكتور اسنان. يلا نافخ يدي. ايه اجباري، لانه شو اسمه، حط لك بنج. ايوه بوظة بخندين كاري. بوظة ما في، قال لساعتين ما بصير تاكل ساعة شيء. ساعة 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 ساعتين هيك قال. قال شرب معلش، بس انه اكل لا. تمام تاكل كولا بعد. هلا لوين بدنا نروح؟ هون هون. لا ما بدنا نروح. لا ما دغري. ايه لا ماما ماما ماما. قلنا اذا انه يعطينا موعد بكره بدي اروح على بيت اهلي. ايه والله صافي كمان قال. قلت لها لحماتي ولابو صافي، قالوا روحي عادي احسن ما تروحي وتجي على الطريق يعني. ايه والله حماتي حياتي ما في منها، الله يخلينا اياها هي وابو صافو طبعا. ايه ويطول بعمرها وبعمر ابو صافو. ايه والله يعطيهم الصحة والعافية. اهم شيء ما كملت لكم، قلت لها لحماتي يعني انه اذا اعطانا موعد بكره راح اروح على بيت اهلي، قالت لي عادي يعني ما في مشكلة، احسن ما تروحي وتجي على الطريق. ايه والله والدنيا شوب والصيف وشي. ايه فما اعطانا موعد بكره، لسه ل 11 الشهر. ايه والله اول يوم مدارس. هاي وصلنا على الميدان. سانيور تعال اعزمك على الميلك شيك، ايش رايك؟ تعال ندخل من هون ونطلع من هنيك، تعال ننزل من هذا الشارع. يا سلام، شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي الاصفر ما احلى، روعة. بس هيك طواق انا ما بحبه، هاد مثلا، هاد هيك معجق، ما بحب هيك شيء انا، كل شيء سادة بحبه. نعم نعم. حلوات، يكونوا في مصاري، كل شيء حلو والله. نعمل لكم جولة حلوة. يا سلام، هذا محل فلافل فيحاء، يا سلام على الريحة، الريحة بتشهي، بس أنا ما بصر لي آكل يعني، تعرف الدكتور منعني. وصافة ما بيقدر ياكل فلافل، يا حرام يا حرام يا حرام، والله زعلت عليك. عم تدور بين محلات السوريين وعلى الروائح الطيبة، وصافة ما بيقدر ياكل، يا حرام رم. عالتين على العنب ما أخذته. بقد ايه الفستق الحلبي؟ كيف يعني؟ والله 200 200 200؟ ما في شيء، بس كأنه قديم يعني. بتبع امبارح والله، بس من الشوك بدبهم. دوي مسامحة ما في تفتحي. ما أخذت فستق حلبي، عشقي فستق حلبي. قال لي كلي مسامحة. شوفي عند هدول الجدد عند كركر. ففتحت ما التمة كان مفتوح، كان مسكر. على حظك تعيس، قلت له ايه والله، بس الحمد لله. فذاتي انه عم نجي من عند الدكتور اسنان، ما اخذت بلا ما ينكسروا الاسنان الموجودين كمان. اي والله. صافو بتتذكر اجينا على هذا المطعم؟ كان اكله طيب. اللي اشترينا سلسال لنيلة. خلاص بدي اعزم صافو على ميلك شيك. مو معك مصاري؟ ليش انت ما بتعزم امك؟ شلون ما معك؟ صافو عم بيقول امبارحة واولته كان في هون concert، يعني انه مسرح ومطرب وشي كانوا جايين. ليش ما اجينا؟ كنا غيرنا جو. اي والله، والله ما لنا قلب الصراحة مشان ابن حماي هالصيفية. ابن حماي وبالاخص اخي ما خلونا لا ندور ولا نطلع ولا نفوت. بتعرف الوضع هون كمان، بس الحمد لله على كل شيء. مو صحتهم منيحة، بيرجع ان شاء الله. تعال نقعد هون شوي. تعال تعال، ما بدي يقعد هون. قررنا نروح على بيت اهلي. صافو الا بده يروح يشوف نانتو على الباب. قلت له على الباب لانه ما ضل وقت، قال لي على الباب، قلت له ماشي. فما رح نقعد هون، ما رح نقعد، بدنا نروح على بيت اهلي نشرب على الطريق. يلا خليكم. ها؟ ايه فهلا رايحين على بيت اهلي. صفا قال بدي شو اسمه، فريز، نسيت اسمه بالعربي، بده فريز فراولة. فما كان في، قال غير فانيليا. بالعادة بيجي فريز شوكولا وفانيليا، ما كان في غير فانيليا. والله الكاسة الكبيرة ب35، يعني انه مو غليانة كتير، ما هيك؟ يلا خليكم معنا بصور لكم هيك كم لقطات. شوفوا لي هالشارع ما احلى، من الطرفين كله شجر وواصل هيك بنص الشارع، كتير حلو بجنن. هيك ما احلى، بجنن الشارع كتير حلو، خضر. اليوم عند اهلي بازار، قلت اجي من هون بلكي ما اشوفه. هذا هو بازار، بازار الأربعاء. زحمة. قلت على ولا يعني انه نشوفه. معسل. ايه بنجي بناخذ معسل فحم اخي، يعني انه بيجي بياخذ من هون. اي والله حاطين هون القطعة ب7.5. في نوت دفتري مشان المدرسة هدول الصغار، وحدة لك وحدة لنيلة. اجيب الصفراء والزهرية لنيلة، لا تاخذ هاي. هذا بيخرب بسرعة هذا كرتون. ايوه في شيء غير كمان؟ هدول الأقلام، هدوك الأقلام لازم يكون. يلا نطلع وبرجع نشوف شنو ناخذ كمان، إذا في شيء ولا لا. بس اخذنا شو اسمه الدفاتر الصغار. روح دق الباب، وصلنا على بيت اهلي الطابق الثاني. هاي للختيارة دق صوت ميران. جينا نعمل مفاجأة. تا اشتقتوا لنا ما؟ وجا قبون ميران. مرحبا نيلان، شلونك؟ اشتقت لك ميران. تعال بوسك. مرحبا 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 مرحبا. اخ ميران، وين جود؟ كا جود؟ شو بازاري؟ راح على البازار. نيلا عجبتك الدفتر؟ اخذت لك هذا صافو، اخذت لك هذا. الله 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 الاجنبيه الله. واهلي مالهم هون بالبازار، ما راح نشوفهم للاسف الشديد. ومرت اخي عم تطبخ عجه، الله يعطيك العافيه. وصل ابي من البازار، جاي هو وامي ورا الشجره. صافو نزل مشان يساعدنا عليك، وصافو وميران راحوا. عليك يا امي. اخذ ميران بدون شحاطه ما؟ اخ منك يا مصطفى. وعليك جود كمان رايحة على البازار. جود. باي. روحي نيلاي، روحي. باي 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 باي. روحي انزلي. يعطيك العافية. أهلين بابا. عند دكتور اسنان. رجال رجال يعطيك العافية رجال. راح على البازار واجا كمان شطور. جود تعمومي تعميمي بوسكر. ها تشون يا جليبون يا عمامي يابا، هي العمامة. ها ما بيعطي ما بيعطي ما بيعطي. اخ والله ده كيف ما عندك توتي. لا لا بدي اروح انا. باي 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 نيلاي، باي. تعال عنا نيلاي. لا شكرا شكرا، لا شكرا. ضل شوي على المدارس بترجعي على البيت. يلا باي. خاطركم. يلا باي. والله رايحين باتجاه البيت، ما ضلينا كثير ببيت اهلي، يعني 10 دقائق ما كان فيه. اي والله كلهم مشان صافوا، امشي وامشي وامشي وامشي. اي والله طرقنا مشوار من هنيك لهون مشان 10 دقائق. وهيك اصدقائي وصلنا لنهايه الفيديو، بتمنى يكون عجبكم الفيديو. ما تنسوا لايك والاشتراك بالقناه وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد مننا. وهلا بقلكم سلام.